واش فراسك بلي الفريق المفضل ديالك كاين في اكبر بطوله كروية للاندية، كاس العالم للاندية 2025؟ هذا الفريق هو فريق الوداد العالمي، غادي يشارك في هذه النسخة الاستثنائية من كاس العالم للاندية، واول مرة غادي نشوفوا 32 فريق كينافسوا على كاس العالم للاندية. اييه سيدي، هادشي غادي يكون بحال كاس العالم للمنتخبات نيشان. واك عباد الله، الوداد عندها واحد التحدي كبير وتحدي صعيب، لانها طاحت في مجموعة ديال الموت، اصعب مجموعة كاينه في هذه النسخة كاملة، مجموعة الموت. تخيلوا معايا، كاينه مانشستر سيتي بطل اوروبا، فريق ديال غوارديولا. عندك تمشي تقول باللي راه غوارديولا دابا ماشي في المستوى ديالو، لا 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 لا، مانشستر سيتي في بحال هاد البطولات راه كتولي وحده اخرى. وكاين يوفنتوس الايطالي، فريق بخبره كبيرة في المنافسات العالمية. وكاين العين الاماراتي سفيان الرحيمي اللي غادي ينافس تا هو بقوة، ولكن بيني وبينكم كنتمنى الوداد هي اللي تربح وماشي العين. المنتخب المغربي راه الوداد دابا كنشوفوا فيها بحال المنتخب المغربي في هاد البطولة.